دابا هاد وجه هي زينك. ديك النهار دارت فيديو استهزأت بجواز السفر المغربي، وملي درنا عليها ال réaction قالت لك اسيدي غتمشي تدعيني، ودخلت كتبات لي هذا ال message. ودابا كيفاش قضيتك تراند مع بن نسنس؟ مشيتو للغابه، الغابة نعمه بحال الدار، خصنا نتهلاو فيها. بن نسنس عرفتي ولا زبدة، ولا يخرج لسانو ولا يضحك، وحاطه لنا التصويره زعما هادي زعما مصوره ناعسه زعما، وانتي كضحكي. طبعا عندك في السروال بانوا لي الحمالات محطوطين لهيها كلينيكس، فهمنا موالو كيفاش قضيتكم. وهادشي في المغرب، في المغرب العالم كيهضر عليكم، جميع المغاربة شافوكم. بن نسنس حاطك en direct في اليوتيوب، وتجي دابا انت تهضري على القيم والمبادئ وماما. وانت لو كان عند امك الوالدين، كون كانت امك مربياك وكنتي بعدا انت اصلا كتخافي من امك، كاع ما تمشي معاه زوفري في الغابة 24 ساعة وجالس كيصور كلشي، وما خلا ما دار فيك، خلا ما عنق، ما خلا ما هز، ما خلا ما المغاربة كلشي شافوه. ما حشمتيش انت من المغاربة؟ ها مات لك التفاعل، ما بقاش le blédard، بدلتيه بنسنس. اول بنسنس، اول مرة بنسنس كيلقى شي حاجة احسن من الجنون، عرفتي؟ خربق لامك المشاعر، عرفتي؟ في الشوفه ديالو كياكلك بالشوفه ديالو، واخا تحلفي تقولي ما درتي والو، لاصقه فيك، طيري تنزلي لاصقه فيك. ونتمناو السلطات دير الواجب.